السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم. شوف واحد الطبيعة الاخوان هنايا، واحد الطبيعة جميله، واحد الطبيعة رائعة الصراحة الله. يعني جهة فاس، سد الشاهد، سد الشاهد. حنا ما كنعرفوش منطقة بزاف، غير كنسولو صافي. سد الشاهد منطقة رائعة صراحة الله، الطبيعه، الزهور على اشكالها، صراحة الله شيء جميل. الانسان ملي كيخرج يشوف الطبيعه، النفسية ديالو كترتاح. هادي وصلتنا هنا غير البشكليطه هي اللي وصلتنا، جبتنا من تطوان حتى لهنايا، الحمد لله. المرة هي هادي، راه هي فين هي، راه هي الدراجة الاميرة الصغيره. السياحة.